يخرن نيته على هالعملة. من هو؟ طارق لكن بيدشر صالحة وبيدنب ورا عزيزة، رنيته على الفصل الناقص. شو رأيك أنت؟ أنت قلتيها فصل ناقص، ناقص. ايه مزبوط ناقص. يا بشو ما عليه. أمانة الله أبو راشد، إيدي على راسك والنبي كباسك مشان الله، يعني في شي مرة رحت هيك ولا هيك؟ ولي ولي شو هالحكي؟ يا لطيف ام راشد، شو بكي انت؟ خافي الله. لك انا رجل بخاف الله، والله عندي ضفرك بسوى الدنيا. جد؟ إلهي يا رب إن شاء الله ما بحترمك. ربي دخيلك لا تسلط عليه لا حاكم ولا حكيم. الله يبعد عنك الحكام والظلام والأشرار والفجار وأولادين الزنا وأولادين الحرام يا رب يا رحمن يا رحيم. قوم لك خلينا نتوضى ونصلي الفجر يلا. أنا اليوم حأعرف أشرب كاسة الشاي ولا لا؟ لكان وأنا بدي أسقيك إياها تقبرني. مطرح ما يسري يمري ومطرح ما يبني أسس. سمي حسن عوافي تقبرني. اشرب اشرب.